أعظم تراث بشري، عجائبه وأسراره لا تنتهي. شارك في بنائه 30 فرعونا، أهم مجمع ديني في العصر القديم. بحيرته المقدسة لا تجف أبدا، واليوم هو ثاني أكبر معبد تاريخي في العالم، وثاني أكثر المواقع التاريخية زيارة في مصر. معبد الكرنك، سر الأسرار. يقع على الضفة الشرقية لنهر النيل، تحديدا في مدينة الأقصر. بداية كان هذا المعبد العظيم ديرا صغيرا أمر بإنشائه الملك سونسورت الأول في الدولة الوسطى، واستمر حتى العهد البطلمي. وقد حكم في هذه الفترة الطويلة 30 فرعونا ساهموا في توسعاته حتى وصلت مساحته إلى 30 هكتارا، وكل قطعة منه حملت طابع الحقبة التي بنيت فيها، حتى أنه ضم مجموعة كبيرة من المعابد كونت مجمعا دينيا متكاملا. عجائب لا تنتهي. يعد معبد الكرنك ثاني أكبر مجمع ديني قديم في العالم بعد معبد أنجكور وات في كمبوديا، كما يعد ثاني أكثر المواقع التاريخية زيارة في مصر بعد أهرامات الجيزة. ويتكون من 4 أجزاء رئيسية: فناء آمون رع، ومقاطعة موت، ومقاطعة مونتو، ومعبد أمنحوتب الرابع الذي تم تفكيكه، إضافة إلى عدد قليل من المعابد الصغيرة والمقدسة التي تربط بين مقاطعة موت ومعبد آمون رع ومعبد الأقصر. وفيه أيضا طريق الكباش، البوابة الرئيسية للمعبد، وهو عبارة عن صفين من التماثيل لمجموعة من الكباش، كان يسمى قديما طريق وات نثر. يتوزع على جانبيه 1200 تمثال على شكل أبي الهول برأس كبش، وهو رمز للإله آمون. وفي نهاية طريق الكباش يوجد معبد الأقصر. بمجرد العبور من البوابة نجد فناء آمون رع، وهو فناء واسع بدأ العمل في بنائه بعهد الأسرة 18 عندما أصبحت طيبة عاصمة مصر القديمة الموحدة. أما البهو فقد أنجز بناؤه في عهد ملكي الأسرة 19 سيتي الأول ورمسيس الثاني. تبلغ مساحة هذا البهو 5000 متر مربع، وبالقرب منه تستقر مسلات تحتمس الأول والملكة حتشبسوت. تليها مجموعة غرف وأفنية صغيرة، ولم يكن يدخل هذا المعبد سوى الفرعون والرهبان فقط. على رأس الأعمدة توجد دعامات تزن الواحدة منها ما يقرب من 70 طنا، كما يضم الكرنك أكثر من معبد، منها معبد الإله آمون رع إله الشمس والريح والخصوبة، كما توجد مقاطعة الآلهة موت، واسمها يعني الآلهة الأم، وأنشأتها الملكة حتشبسوت. كذلك يوجد معبد الإله مينتو إله الحرب عند القدماء المصريين، وأيضا معبد للإله بتاح والإله خونسو إله الشباب والقمر، كما يحتوي أيضا على معبد مبكر الذي بناه الملك أمنحوتب الرابع المعروف تاريخيا باسم إخناتون. البحيرة المقدسة، سر الفراعنة الخفي. في قلب الكرنك توجد البحيرة المقدسة التي تعد سرا من أسرار الفراعنة بمياهها الثابتة رغم بعدها عن نهر النيل ومرور 3000 سنة على وجودها، إذ حفرت في عهد الملك تحتمس الثالث سادس فراعنة الأسرة 18. لكن الغريب أنها لا تجف أبدا، حتى أن نساء الأقصر أصبحن يعتقدن بقدسيتها ويتبركن بها، ويؤمن بأنها تساعد العقيمات منهن على الإنجاب. يبلغ طول تلك البحيرة 80 مترا وعرضها 40 مترا. قديما كان يحيط بها سور ضخم تهدم مع مرور الزمن، وكان المصريون القدماء يغتسلون بها قبل تأدية الطقوس الدينية،
وعلى جانبي البحيرة الشمالي والجنوبي يوجد مقياسان لتحديد مواعيد فيضان النيل كل عام. معبد الكرنك عرف قديما باسم بر آمون، أي بيت آمون إله الشمس والخصوبة. أما في الدولة الوسطى فعرف باسم إبيت إيسوت، أي الاختيار الأفضل، وقد عثر على هذا الاسم منقوشا على جدران مقصورة سونسرت الأول. وعرف كذلك باسم نيسوت توا، أي عرش الدولتين. ومع ظهور اللغة العربية حصل على اسمه الحالي الكرنك. ورغم تبدل أسمائه عبر العصور إلا أن مكانته لم تتغير، إذ عدته اليونسكو عام 1979 ميلادية أعظم تراث بشري على الإطلاق. فما رأيك بهذا الصرح التاريخي العظيم؟ وهل زرته من قبل؟